البعض من مواليد برج الاسد عندكم مركز، يعني منصب. اكو ناس تحفر تريد تشيلك من هذا المنصب. انت ليش انت هذا مكاني يقولون، بس انت ما حيقدرون. المحكمة اللي عليك متعبتك، عندك اوراق بالمحكمة برج الاسد، عندك اوراق بالمحكمة ودا تمشي بيها، صار لك تقريبا 3 سنين برج الاسد. اكيد مش الكل، نقول البعض. صار لك اكثر من 3 سنين او 3 سنين انت عندك اوراق بالمحكمة رايح جاي، او يمكن انت في بين القطب، شلون يقول لك هذا، يعني مسجون، مقفولة عليك غرفة بسبب انثى، بسبب انثى، اثنين، انثى ورجل، اثنين فوتوك الحبس او فوتوك المعركة او فوتوك بمشكلة او شالوك من مكانك. برج الاسد تريد تنهزم، تريد تنهزم. انت مثل واحد ورط نفسه، احد يركض وراك، انثى رجل يركضون وراك، يردون يتقربوا لك، يردون يردوك برج الاسد، بس وقفوا طريق، وقفوا مسيرتك، وقفوا سفرك، وقفوا علاقتك. عندك زعل انت والشريك، زعل انت والشريك ايها الاسد. الشريك تركك وراح، لو انت تركته ورحت يا اسد، ما تتحمل بعد ولا كلمة، ولا كلمة. برج الاسد بعد ما يتحمل ولا كلمة. برج الاسد من النوع اللي يحب الحياة، يحب البيت، يحب يغير، يحب السيارات، يحب يروح يعني من النوع اللي يحب كل شيء صح بالبيت. نسوان الأسد طباخات ذواقات، رجال الأسد أيضا يحبون سياراتهم، يحبون بيوتهم، يحبون حياتهم، كل شيء يحبون، والنسوان يركضون وراهم. فيا أسد أنت عندك مواجهة مع أنثى، رجل الأسد عندك مواجهة مع أنثى، رح تحط النقط على الحروف. رجل الأسد عندك مواجهة مع أنثى، انتبه من غدر وخيانة، انتبه من غدر وخيانة من شخص قريب إلك متوسط العمر، عمره بال35 لل50. انتبه من خيانة برج الأسد من شخص عمره من 35 لل50، انتبه منه. برج الأسد تريد تروح برية، تريد تزرع، تريد.